ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. أقسم بالله اللي هو ربي سبحانه ما كنت نستنى هذا الرد تاع الدولة الجزائرية، أقوى رد من وزارة الخارجية الجزائرية. صدقوني بالله اللحم يتشوك، بمذكرة اعتقال دولية للعدالة الجزائرية صنفت كلام ماكرون بأنه يمس بسلامة الأمن الجزائرية. الله أكبر. راهو ضمن المطلوبين للعدالة. اش معناتها راهو ضمن المطلوبين للعدالة؟ ماكرون محظور عليه نهائيا للدخول للجزائر. تحيا الجزائر وتحيا الدبلوماسية الجزائرية وتحيا عمي تبون وتحيا عمي تبون وتحيا عمي تبون وتحيا عمي تبون، وجزاك الله كل خير وأطال الله في عمرك. ها هي الدولة الجزائرية وها هي الوطنية وها هو حب الوطن اللي كنت نناشد به كل الجزائريين والجزائريين اللي محبين هذا الوطن وغيورين على هذا الوطن. هو أقوى رد. بالله عليكم واستحلفكم بالله، استحلفكم بالله، اللي شاف هذه la vidéo يبارطاجيها ال maximum، partage explore. الرحمة على امكم، الرحمة على الوالدين اللي عندكم، باش تلحق للخونه والاعداء الوطن وبعض الابواق، كثرة الابواق، يشوفوا الرد تاع الجزائر كيفاش داير. سلام.